نبكي بتيفاني جديدة، يدير مدامه ونفيق بيه. ايه اختي، ونقول له هاي، ويبغوا الشيرات كيما هاك. نقول لها اسمع، نقول لها عرفتي كي لقيتني، شتني كي كنت بكري، un deux trois نولي العوايد يا عمري. الشيرات، oui الشيرات، خوفي لا بعد تكوني صاي هاكا يليق دخلي له الرهبه. ولا اسمع، قول له un deux، وانا نقول له قلعت الجلباب وليت العوايدي خويا. مازلني نقول، انا نقول لك دركا ب la puce هو يخاف يروح يجيب لك تيفاني تاني اخرى دار امك. oui الراجل هذا ما يليق له. واي يليق تكوني قاده وقدود، يليق تمشي ديره. شهدت لك انا باش غبنتني، شهدت لك والله غير نبغيك، نموت عليك، ما نجمش نعيش بلا بيك، لو كان تخطيني نموت. نبغيك، الله غالب، شندير شندير؟ يا تما قعدي في عقبة ما طاني، يا ويلك قعد لك اختي راح يدفلي عليا. يا ودي ديرة لك ramasser وانتي قعدي غميسي، انتي قعدي غير تبكي. انا سالي سالي، انت تلقي هدته لك. بصح كي تضربي الطابله اختي وتقول له اي اسمع، قول له هادي شافتك وهادي ما شافتكش، سمعتني؟ Il n'est jamais trop tard.